اهلا يسمين وعزان، السلام عليكم. من شجان تما مليح، نتمنى ان شاء الله اتيرين مليح، اتيرين بخير وعلى خير ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد يسمين وعزان. المهم اخي خوتي، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. دابا تشوفوا انا فين، انا هنا في طلايوت وعندي شي شغل، قدت هذاك الشغل ديالي ساليت، المهم عندي غدا ان شاء الله بكري عندي شي شغل عاوتاني الاخر. صافي قلت لها علاش لا ما ندير واحد فيديو مع العائلة ديالي، مع خوتي، مع حبابي. نتوما العائلة ديالي، نتوما خوتي، نتوما اللي كتعطوني اليد، نتوما اللي كتشجعوني، نتوما اللي كتدعموني بزاف ديال الحوايج، نتوما اللي كتوقفوا معايا ولا هلا اختكم عليا. والله كان مسكينه واحد البنت هنا كدير القهوة كتعجبني، كنجي دائما كنشرب، كندير طاسه ديال القهوة ديالي. والله قبل نوصل للدار مسكينه مراة كافحه على وليداتها وداك الشيء، مسكينه يا ربي تعاونها. كنتمنى ان شاء الله اللي يسمعني، اللي كيجي هنا طالعيو يشرب عندها القهوة ديالها زوينة بزاف اخوتي، هي مكافحة على ولادها والله ما شاء الله ما شاء الله، الله يعاونها عند وليداتها ان شاء الله يا خوتي. والله بنادم ما كنتمنى ليها ان شاء الله السعادة وداك الشيء، يا ربي يعاونها عندها ولادها. الا بنادم الله يحسن عاون في هذه الساعة، بنادم اللي كاري، اللي كيكري، واللي عنده الولاد المدرسة، اللي كيديروا الدعم. دابا اخوتي في هذه الساعة ما بقاش كتعرفي المدرسة، كل نهار الاضراب والاضراب، الله يحسن عاون بنادم بزاف اللي كيزيدوا السوايع وليداتنا. ايوا يا ربي يجيب شي طرف ديال الخبز ان شاء الله لهنا، داكشي اللي كنتمنى وليداتنا المسلمين كاملين. بزاف اللي كيقول لي هذا النهار بغيت نخرج معكم على بنتي، بزاف اللي كيقول لها نزهه لا تمارع على البنات، على بنتك وداك الشيء، لا اخص بنتك ما تعطيهاش الشغل بزاف، الشقا وهداك الشيء. علاش اخوتي ما نتعلمش بنتي؟ واشنو بنتي جات ليها من غير المدرسة تقراي؟ خو هي البنت هي صغيرة في الدار ياك، يوم غدا تكبر تمشي تزوج، تمشي عند راجلها، تقول لها لا ماما ما علمتنيش. واشنو وقول لي اخوتي؟ تقول لها لا امي ما علمتنيش على الشقة ديال الدار. علاش حنا اخص نوقفوا مع وليداتنا على بنتنا؟ بنتي بعد انا لا نحكم على بنتي، انا بنتي فيها اختي، فيها بنت، فيها خالتي، فيها امي، فيها كل شيء، اي حاجة في بنتي ياك. ما حن تقولوها لي لا البنت خص تقرا الشغل، لا علاش؟ يا نهار تزوج اخوتي، نهار تزوج دير مغير شي حاجة راجلها تفرح بها راجلها. وحقا دابا في هاد الساعة ماشي كنتعمم على كل شيء، لا حنا كنقول مغير شوية يخص البنت، ماشي نفكروا في الزواج هي الاول، الزواج السوطره وهداك الشيء، ماشي البنت الا ما قارياش ما عندها حتى شي حاجة. يخص البنت تقرا الاخرى خمي تسالي القراية ديالها، تعلميها على الطاجين، تعلميها على المقله شي حوت، تعلميها على اللحم، تعلميها واشنو من غير الكلمة ديالها مع الضياف، واشنو تعمل في دارها، العقلية ديالها، بزاف ديال الحوايج، بزاف بزاف بزاف. فهمتوا؟ خني عاد نقولها البنت تخدم الشغل ولا ما تخدمش. البنت يخص تقلع الكسوة ديالها، تجمعهم بديها كاين تما فين بلاصة فين كيمشيو الحوايج ديال التصبين، فين كتمشط شعرها، وفين تقلع الصباط ديالها، فين تخليهم تخبيهم وتجي. اجي نقولها لا عندي البنت. الخو دابا الحمد لله اي واحد عندها ولادها، اي واحد عندنا وليداتنا، ربي خلينا اميمتنا. ماشي نقولها لا بنت صغيرة ما كتخدمش الشغل، لا انا كاينه وهي الطاجين اللي كندير. مغير انت اللي كديري الطاجين، انت تمشي عند نصيبك تخدمي عليه، ولا تمشي بنتك دير المستقبل دي هي تعرف واشنو الراجل، تمشي تزوج تشوف راجل وشنو خصو، وشنو يلبس، وشنو ياكل، وشنو يشرب، وشنو النهار ديال الخروج، وشنو بنادم راجل ومراة كيتعاونوا عند الزمان. فهمتي؟ ماشي اجي لا كاينه، لا خوتي كاين عندي بنتي قارية والحمد لله، دات المهندس، دات الموظف، دارت دا اخي واختي الله يهديك ديري عقلك، اما بقاتش في هذاك الشيء. بقى الزواج بحال الموت، الزواج الا خدمتيه تنجحي، الا ما خدمتيش فيه ما تنجحي فيه والو. يخص بنتك تعلمي بزاف ديال الحوايج. بقى بنتك ماشي كدير خوه ولا خالو ولا عمو ولا شي حاجة، هذاك الناس برانين، يخص حنا المعاملة ديالنا ديال الناس، يخص نعرفوا شنو نعيشوا، كتعرفي وشنو نعيش وشنو المصاريف ديال راجل ومراة بزاف. يخص لابد المراة تعلم بنتها حره على الشقة ديال الكوزينة ديال الدار، الفراش ديالها، المهم الحوايج ديالها، اي حاجة تعلم بنتك، علميها بنتك في اي حاجة، شي حاجة mais غير في القليلة تعلمي بنتك، فهمت اخوتي؟ ماشي حتى يكون عندك دجاج محمرين ولا لا خوتي، لا. المهم اي حاجة خصنا نعلموها وليداتنا البنات في هاد الساعة خوتي، الله يهديهم. اللي خص البنت نتعلمها شي حاجة بسيطه، ماشي ندير عليها الضغوطات صافي كلشي هي، لا، الحاجة من غير شوية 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 بزاف حتى يعلمها. ما احسن البنت تعلم الحوايج في الدار ديال امها، ما عند البنت تمشي حتى تمشي عند راجلها تعلم هذاك الحوايج. وشنو هو؟ قول لي الله يهديكم، قول لي وشنو البنت تعلم في الحوايج ديال في دارها، في الدار ديال امها، تعلم الحلوى، تعلم الكيكات، تعلم المسمان، تعلم الخبز ديال الدار، تعلم بزاف ديال الحوايج. وشنو وقول لي ني بنتي تعلم غير القرايه؟ ما فهمتش انا، درت من هذاك الفكرة اخوتي، انا ماشي دايرة داك الشيء. انا بنتي ماشي نقولها تخدم عليا ولا لا، خص بنتي تهزني، بنتي تعلم بزاف ديال الحوايج، تعلم تهز خوتو، تهز مامتو، تهز بزاف ديال الحوايج. بنتي تبارك الله ماشي عندها عام ولا عامين، بنتي تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظها ليا، عندها 15 عام. ماشي صغيرة بنتي تبارك الله، قارية واعية، كتعرفوا شنو كدير. بنتي لا زعما قلت لها ديري الخبز ولا ديري الحلاوة ولا ديري الغداء ولا ديري العشاء، بالنعمة الكلمة. تعرفي بنتي وشنو عندي، انا عارفه وشنو نولد، عندي بنت ما شاء الله. وفهمت اخوتي؟ هو هذاك الشيء اللي كاين، هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم هذا النهار. كنهضر بزاف على البنات، على ها هي مسكينه هاد المراة اللي كدير القهوة، وشنو معززه مكرمة، الله يحفظها، يحفظها وليداتها، الله يعاونها عند الشقة ديالها، الله يعاونها عند الخدمة ديالها. وقول لي اخوتي وشنو ما اخوتي، لا هاد الكاس ديال القهوة ما نقدرش نخليها حتى يبرد كنشربو. والله انا مفضلة ديالي ديال القهوة، والله العظيم اخوتي فين ما مشيت كيعجبني القهوة، والله مفضلة ديالي هي القهوة. والله اخوتي دابا والله الا كتهضر معايا جات لي البكا، قالت لك مسكينه الله يحسن عاون مطلقه هاد البنت، والله اللي بغى يجي عندها انا يتعاون معاها مسكينه، الله يرحم الوالدين، اللي بغى يتعاونها مرحبا بكم، الف مرحبا. مسكينه هي اللي كاين هنا البنت في طالايو، هي اللي مراة مسكينه كتخدم على وليداتها مسكينه، يا ربي يعاونها عند ولادها وداك الشيء. والله بقات فيا بزاف مسكينه، لا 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 محمد رسول الله، قاصحة واحد اللي يدو صافي اخوتي ما كيشطحش، اللي ما عندوش التجارة ديالو، ما عندوش الخدمة ديالو، لا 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 محمد رسول الله مسكينه، يا ربي يعاونها. هذاك الشيء اللي كنتمنى كنقول يا ربي يعاونها مسكينه، عندها الحياة مع وليداتها، عندها مسكينه جوج مطلقه، قالت لك 2019 كنت طلقت. نعلمكم بالله العظيم البنات اللي كيطلقوا مساكين ما كرهوهم يخرجوا من الديور ديالهم، يخرجوا من المستقبل ديالهم، الله يهديهم بنادم، الله يهدي الابن اللي عنده الولاد يقول الله يحسن عاون، والله يقول الله يحسن عاون بنادم ما يدوم غير الله، بنادم يعاون اختو، يعاون خوه، يعاون ميمي. احنا مسلمين، واحد يعطي اليد الاخر. الله يهديكم والله العظيم مسكينه، لا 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 الا شفتوا وليداتها، شوفها هي مسكينه حتى تبقى فيكم. وصافي اخوتي انا جاية مسكينه، والله جلست معاها هضرت معاها مسكينه، والله الا بقات فيا، والله الا بقات فيا مسكينه، الله يحسن عاون مسكينه، حتى مطلقه عندها جوج الولاد مسكينه، الله يحسن عاون. قالت لك حرقت ليها الدار مسكينه. ايوا صافي ذي حرامينينو غتكمل اختك كنت دي تليفونينو دي الطوموبيل مشتو غاد كاع يوضي دي ثماثني صافي ارضا وضغط الدار شاقي كنت يسمى وضغط الدار هينو صافي قري غير كتعاوينو قتولي كنت عم شو تداني السوايع نسنا داني غاس الامتحانات دي وابي النجاح مرة يمسر من ان شاء الله. واش كنت يسمينو عزنا كنتي حفظ سيدي ربي يتمني غير ان شاء الله ودي تونت بوزيت تشجيعات كانت لايكات كانت اتفرجنت فيديو نو ارين كاع ان شاء الله يسمينو عزن اكن انت حفظ سيدي ربي مرة ودي تخسن. كنبغيكم كاملين كاملين، اللي كيبغيوني اللي ما كيبغيونيش، الدنيا هانيه. الله يحفظكم، الله ينجيكم، الله يعطيكم داكشي اللي كتمناو ان شاء الله يا خوتي. وصافي اخوتي يا حبابي، هادشي اللي كاين هاد النهار. مشيت دعوا معايا ان شاء الله يدير ان شاء الله يفاجئ علينا بالخير ان شاء الله يا ربي. والله العظيم اخوتي mais علاش واخا اي حاجة كنشارك معكم شي حاجة زوينة ولا خايبة، الدنيا هانيه اخوتي. والله العظيم اللي كيشكر بنتي الله يحفظكم، اللي كيشكر وليداتي كاملين لهلا يختيكم. والله العظيم كنفرح ملي كنقرا هذاك ال commentaire ديالكم، والله العظيم الا كنفرح بزاف بزاف بزاف. كنبغيكم كاملين داخل الوطن وخارج الوطن. والله العظيم ملي كيتلاقاو معايا العيالات، والله دابا عاد تما في الناظور فين مشات قانون مشى طلعي، والله الا جاو العيالات كيسلموا عليا كيقول لها نزهه كنتبع الفيديوهات ديالك كتعجبنا بزاف وداك الشيء. الله يحفظك، كتقول لي اختي نزهه والله الا عندك الحق، ما بقاوش العائلة دابا يديروا العائلة من براني ولا درتهم العائلة. كاينين اخوتي ما بقاوش دابا، بقات العائلة ديال المصلحة، دابا بقى العائلة ديال المصلحة اخوتي، ما بقاو حتى شي حاجة. الا عندك الا فيك المصلحة يبغيوك يجيو عندكم، يطلع ليك يشوف يتبرقق، يشوف شنو كاين وشنو كليتي وشنو شربتي وشنو لبستي. شي حاجة الاخرى اخوتي كاينه من غير المصلحة، من غير حديني نحديك صافي. والسلام عليكم، السلام عليكم اخوتي.